ما قدرت نام، ما قدرت نام من الحماس. يلا كلياتهم قوموا هلا وخليكم متنشطين معي لإلكم. يا الله ما قدرت نام، ما قدرت نام من الحماس ال stress. مثل الواحد يكون عنده امتحان، okay، مثل الواحد عنده امتحان، امتحان صف تاسع تبع سوريا عم بحكي، okay، ما بعرف باقي البلدان كيف، بس امتحان صف تاسع او بكالوريا بسوريا بتعرفوا متخوف كتير كان. شايفين هذا ال stress انا فيه هلا already. Oh my God، خليني اشغل الضوء. شغلي كاسة مي بعد حمام سخن، بدها كاسة مي. كيفكم؟ شو اخباركم؟ شو في ما في؟ عاملين ايه؟ ازيكم؟ بس يعني حاطين مي. ايوه عم بحكي عم بتروح ال story، عم بحكي عم بتروح. شو هاد؟ المهم يعني اليوم من ال stress ما بقدر نام، كل ساعة بفيق. فقت الساعة 8 قلت خلص بدي فيق، نزلت لتحت طعمت دولتشي، قلت بتحمم خليني هيك اصحصح وهيك، يعني ما بعرف شو بدي اعمل. فبعدين المي ما عم بيشتغل، شغلت الطاقة، اجت المي شوي شوي، خفيت على التخت، رجعت خفيت ورجعت فقت منه شوي، هيك هيك كله ملخبط. قد ماني مبسوطة، قد ماني متحمسة. اليوم في شي رح نسوي، كتير مبسوطة. خلص شوي شوي بقول شوي شوي، اصبروا علي. اجاني تليفون امبارح، okay، يعني انا فورا قلت ايه من دون ما افكر، طبعا من دون ما افكر قلت ايه على طول. شو قلت وشو هي؟ هلا بقولكم. بتعرفوا انا من فترة كنت بدورة اعداد ممثل، okay، مع سواء كليبي مع المخرج سيف شيخ نجيب، استاذ سيف. فالمهم اسبوع كان دورة اعداد ممثل، كيف تصير توقف قدام الكاميرا، كيف تتدربي وكيف تحكي، كيف كل شيء بخص التمثيل. تقريبا ب7 ايام حاولنا ناخذ هيك شوية معلومات وتعلمنا وتدربنا عليها. okay طيب جيهان، ايه ايش في اليوم؟ اليوم عزيزاتي، امبارح اجاني على ال group تبعنا، وقتها كنا عاملين group، كل حدا يعني كان معنا بال group تبع دورة اعداد ممثل، فنفس ال group بعتوا post او شيء عشان في مسلسل حيمثلوه، انه حيبلشوا فيه، بدهم ممثلين، فكتبوا انه اللي معانا بال group تعالوا على ال casting، و في مسلسل هيك هيك هيك، في شيء هيك هيك هيك، تعالوا اليوم من بين 4 ل9. فأنا قلت ايه من دون أي تفكير وأي تردد. بصراحة قلت ايه فورا من دون ما أفكر. كتير كتير حابة أخوض هاي التجربة، كتير حابة أجرب، حابة أشوف، حابة أعيش التجربة. يعني بتعرفوا أنا بعشق التمثيل، بحب التمثيل، حابة أدخل شوف شو يعني casting، شو يعني أول مرة يعني في casting بحياتي، فاهمين إيش casting؟ بدي أشوف، بدي أخوض هاي التجربة. ادعولي ادعولي انجح فيها، حتى اذا ما نجحت فيها يعني تجربة هي حرفيا عادي، يمكن مرة جاية انجح، بس المهم اجرب، اجرب واواجه هاي ال stress، اواجه هاي المخاوف، اواجه البنت بحبها كتير، عرفتوا؟ فما بعرف، كثير متحمسة. وكمان في رفقاتي اللي كانوا معي بالدورة حيجوا اليوم، فنجرب حظنا، ما بعرف ان شاء الله. عارفوني قد ايه بحب التمثيل. من لما شفت سيدي بعثت لي هاي الورقة قلت لها على طول انا جاي بكرة، بكرة انا جاي. من الحماس ما قدرت انام guys. شو عم بيصير هون؟ بحس في شي عم تتحرك علي. من الحماس ما قدرت نام، ما قدرت. وش رايكم بالمفاجأة؟ مفاجأة سريعة، ترقبوا وتحمسوا، ببقى بخبركم ايش حيصير بيوم اليوم. نروح ونشوف، نعيش التجربة. الأول شوف شو حنسوي. الأول عندنا موعد مشان إلو وأتينا مدرستهم، رايحين بده يعملوا لهم فحص، لأتينا شفهي ولا إيه، حيعملوا لهم فحص بشكل عام. فعنا اختبار لأتينا شفهي ولإيلا test هيك حيسووه عشان يعرفوا، ولو انه جاي من مدرسة لمدرسة بيعملوا test، عرفتوا شلون؟ Already معي علاماتها ومستواها كل شيء من المدرسة القديمة. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، مستواها كتير.